السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتكم باتيس نور حلويات نور. كنتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اللي مازال ما اشترك في القناة يشترك ويفعل زر الجرس باش تتوصلوا بكل جديد، وكذلك كدعم منكم مشاركة القناة والفيديوهات مع الأصدقاء والعائلة اللي تعم الفائدة. الفيديو ديالنا ديال اليوم كيف ما كتشوفوا غادي يكون عباره على بريوات اللي محضرين بواحد الشكل مختلف بلا شابلور. غادي يكونوا محضرين فواكه البحر وشامبينيون طري كيف ما كتشوفوا معايا. غادي يكونوا لذاذ بزاف، غادي يعجبوكم. كنتمنى انكم تجربوهم ان شاء الله وتردوا عليا. فما نطولش عليكم ونخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. الوصفه ديالنا ديال اليوم غادي تكون هي عباره على بريوات. كيف ما كتشوفوا غادي يكون فيهم فواكه البحر. انا هنا اخترت الكروفيت او السيبيا، وغادي يكون واحد المكون اضافي اللي كيعطي لهاد البريوات هادو واحد اللذه رائعه رائعه تماما، وهو لي شامبينيون فري كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نخليكم مع المقادير، فخليكم معايا. بالنسبه للمقادير البنات غادي نحتاجو هنا تقريبا واحد الرابعه ديال الكروفيت، وكذلك واحد الرابعه ديال السيبيا. الا توفر الكالامار كان احسن. غادي نحتاجو كذلك هنا الشامبينيون فري، تقريبا واحد 4 أو 5 ديال الحبات. غادي نحتاجو الشامبينيون نوار اللي مفزقين في الماء طايب يعني سخون ومقطعين رقاق بزاف. غادي نحتاج واحد شويه ديال الفلفله حلوه مقطعه قطع صغيره. غادي نحتاج لا فيرميسيل اللي حتى هي رطبتها في الماء سخون وقطعتها بالمقص مزيان. غادي نحتاجو الربيع. غادي نحتاجو هنا واحد شويه ديال الكورنيشون اللي تا هو مقطع صغير، وواحد 2 فصوص كبار ديال الثومه اللي حتى هما حكيتهم. غادي نحتاجو الملح، واحد شويه ديال الهريسه ما تكونش الحاره بزاف. غادي نحتاج طبعا الزيت خليط، هنا نص كاس ما بين الزيت البلديه والزيت العاديه. وغادي نحتاج واحد الحامضه كبيره، عصير ديال الحامضه كبيره. غادي نحتاج هنايا الفرماج احمر، قطعه ما عبرتها الصراحه، المهم اللي متوفر عندكم، ماشي بزاف وماشي شويه. هنا بالنسبه لبنات العطريه فغادي نحتاج الكركم كما كتشوفوا معايا، واحد شويه ديال الابزار، شويه ديال التحميره، العطريه ديال الحوت. عندي هنا واحد نص دامه ديال السمك. عندي هنا واحد شويه ديال الزعتر. عندي هنا الزنجبيل سكينجبير. وعندي هنا واحد المعلقه ديال البصله بودغ. وغادي نحتاجو صوص الصوجا، هذه اللي عندي انا البنات ثقيله، فخليكم معايا. اول حاجه غادي نديروها هي غادي ندوزو باش نحضروا الماريناد ديالنا. خليكم معايا البنات. غادي نوجدوا الماريناد واحد الزلافه كما كتشوفوا. غادي ناخذوا العصير ديال الحامض، وغادي ناخذوا نص كاس ديال الزيت مخلط ما بين الزيت البلديه والزيت النباتيه. وغادي ناخذ طبيعه الحال الملحه والهريسه. هانتوما البنات الملحه غادي ندير شويه وندوق. غادي نضيف هاد العناصر اللي عندي كلها. ناخذ هاد الزعتر غادي نحكو فوالا، وغادي نضيف هاد العناصر اللي عندي، هاد البهارات اللي عندي كلها او التوابل غادي نضيفها كلها. غادي نضيف كذلك الربيع. هانتوما البنات تقريبا واحد المعلقه كبيره عامره ديال الربيع. شنو اللي مازال ليا؟ مازال ليا هنا الثوم. غادي نضيف هذوك 2 فصوص كبار ديال الثوم محكوكين فوالا. وغادي نضيف هنايا لاصوص الصوجا كما كتشوفوا. غادي نضيف واحد 2 حتى 3 ديال المعالق عامرين كبار. اللي عنده الصلصه ديال المحار ممكن لانه يضيفها، انا ما متوفرش عندي، فغادي نكتفي بهاد العناصر. كما كتشوفوا معايا كندمج
هاد الشرموله مزيان. تقريبا البنات راه هي مشابهه للشرموله اللي خدمنا بها السطيله ديال الحوت، فقط كاين هنا بعض يعني كاينين بعض الاضافات اللي كيعطيو واحد النكهه كذلك رائعه للبريوات ديالنا. فمن بعد ما كندمج هاد الشرموله مزيان كنمروا اول حاجه كنديروها هو كناخذوا هاد الفلفله تنضيفوها مع هادو، وهادو غادي نضيفوهم مره واحده باش كيتقلاو. طبيعه الحال هذه حتى هي غادي نخليوها معاهم، ولي كورنيشون كذلك كنضيفوهم مره واحده. دابا غادي ناخذ واحد المقله، غادي نوضع فيها واحد شويه ديال الزبده، وغادي نوضع فيها الشرموله اللي عندي، وغادي نصوتي الكالامار سيبيا عفوا هي الاولى. ابخي غادي نصوتي الكروفيت، من بعد غادي نصوتي شامبينيون، او من بعد غادي نصوتي شامبينيون نوار مع الفلفله مع الكورنيشون مع الشعريه. فكنتمنى ان المراحل تكون واضحه وسهله لكم، فندوزو باش نكملوا الطريقه ديالنا، فخليكم معايا. فوالا البنات كناخذوا مقله ديالنا كنسخنوها، وغادي نلوح فيها هاد السيبيا اللي عندي كما قلت لكم راه مغسوله. غادي ناخذ هكا نحاول انني نشلها، وغادي نزيد عليها الشرموله. ماشي مشكل البنات هنا نكثروا الشرموله باش تجينا ملذذه، فتابعوا معايا. كنبقاو هكا كنحركوا هاد الشرموله البنات راها صالحه لجميع انواع فواكه البحر، يعني اي نوع متوفر عندكم ممكن لكم انكم تضيفوه للمكونات، وممكن لكم تستخدموا نفس هاد الشرموله. كتجي رائعه بداك الزعتر وبالعطريه اللي فيها، كتجي رائعه. فوالا، فباش ما نطولش عليكم البنات الفيديو غادي نخليه يطيب ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا. ودابا البنات حيدنا السيبيات اللي عندنا، غادي ندوزو نديرو هذاك الكروفيت، وغادي نديروه نصوتيوه بنفس الطريقه. غادي نحلو اولا هكايا، هو البنات راه مغسول وناشف، وغادي ناخذ من هاد الشرموله الشرموله البنات زعموا فيها راه كتجي زوينه ولذيذه، يعني غير كثروا منها ما تخافوش. فوالا، طبيعه الحال البنات هنا البوطه راه مجهده كما كتشوفوا معايا باش ما يطلقش لينا دوك السوائل. فوالا، غادي نزيد واحد شويه. بالنسبه للكروفيت كما كتعرفوا دغيا كيطيب، فغادي نخليه كيكمل الطياب ديالو ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الاشياء الاخرى. فوالا البنات كما كتشوفوا دابا غادي نضيف هذاك الشامبينيون فري كما قلت لكم. هذا الشامبينيون البنات هذه الاضافه كتعطي يعني كتنسجم صراحه مع فواكه البحر،
كتعطي واحد المذاق رائع، وخصوصا الفري. يعني ضروري انكم في هذه الوصفه هذه انكم تخدموا بالشامبينيون فري، يعني ماشي داك المعلب. يعني هذا سبحان الله كيعطي واحد المذاق رائع مع الفواكه البحر، يعني كيتواتى معها بزاف. فغادي ناخذ دابا اول حاجه غناخذ هذيك الزويته هانتوما، وغادي ناخذ واحد المعلقه عامره، غادي نحاول نقص عليه ونبقى كنصوصي حتى كينزل، يعني حتى ينزل تماما، ونكملوا بقيه المكونات. هانتوما غادي نكمل بحال هكا حتى يهبط ليا كله، ونحيدو وندوزو باش نكملوا المكونات الاخرى. فخليكم معايا. فوالا البنات، ها هو كما كتشوفوا راه دغيا كينزل. غادي نحيدوه نزولوه، وغادي ندوزو دابا غادي نديرو لا فيرميسيل كما قلت لكم راني قطعتها، وغادي ندير هاد الكورنيشون وهذه الفلفله حمراء واحد الحبه صغيره، وغادي نضيف كذلك هاد الشامبينيون نوار، وغادي ندير الشرموله اللي بقات عندي مره واحده. هانتوما فوالا، وغادي نبقى كنقلبهم حتى كينشفوا تماما، وغادي نضيفهم لباقي المكونات. فوالا، فغادي نخليهم حتى كينشفوا تماما وكتشرب هذيك التوابل، وغادي نضيفهم البقيه ديال المكونات، وندوزو ان شاء الله باش نشوفوا المرحله اللي جايه. فوالا البنات، كيف ما قلت لكم الحشوه ديالنا ها هي واجده. اي حاجه البنات عندكم فيها لا فيرميسيل يعني الشعريه الصينيه، حاولوا انكم تدوزوها بهذه الطريقه في الماريناد باش كتجي كتلذذ، يعني ما كتجيكمش يعني ما عندهاش المذاق. البنات هذه هي المكونات ديالنا كلها كما كتشوفوا اللي وجدناها معكم من الاول. هي راه مازال سخونه كيف ما كتشوفوا. غادي نخليها كتبرد، غادي نديرها في واحد الصفايه وغادي نخليها تبرد، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا نزيدوا عليها الفرماج. كما كتشوفوا هنا بقى عندي الفرماج، ها هو. ما غاديش نضيفو دابا حتى تبرد ليا الحشوه تماما باش يبقى كاين وسط الحشوه ما يذوبش. فانا غنخليها حتى تبرد تماما، عاد غادي نضيف هذا الفرماج، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا التتمه ديال البريوات ديالنا. فخليكم معايا لاخر الفيديو. فوالا البنات، كيف ما كتشوفوا معايا الحشوه ديالنا ها هي من بعد ما صفات وبردات. غادي نضيف ليها الجبن. هانتوما البنات كما قلت لكم ضروري الجبن نضيفوه حتى تكون بارده تماما باش ما يذوبش لينا، باش منين نجيو نصايبوا البريوات ديالنا ونقليوهم كنلقاو فيهم هذيك التعليكه ديال الفرماج. فهانتوما كنخلط مزيان المكونات، كنخلط هذاك الفرماج مزيان كما كتشوفوا. والحشوه كما قلت لكم هي راه بارده وصفيتها يعني على قدر الامكان باش يجيونا البريوات ديالنا هما هادوك. الوغ البنات، هاد البريوات هادو غادي نخدمهم معكم بلا شابلور. بالنسبه للبنات لا شابلور انا غادي نخدم بهادي، راه هي كتباع من السما، تيكون فيها شويه ديال الزعتر، تيكون فيها شويه ديال اعشاب المنسمه، وتيكون فيها هكايا بالالوان. وراه هي كتصنع في المغرب، راه متوفره عند جميع اللي كيبيعوا مستلزمات الحلويات، وحتى العطاره بعض المرات كتلقاوها كاينه عندهم. خليكم معايا انا غادي نوريكم الشكل ديالها. فوالا البنات، هذا هو الشكل ديالها بالنسبه اللي باغي ياخذ فحالها.
راه كتباع كما قلت لكم عند الهري، كتباع عند مستلزمات الحلويات، كتباع حتى عند العطاره دابا الكبار راه ولاو كيجيبوها. بالنسبه اللي ما عندوش هاد لا شابلور ممكن ليه يدير لا شابلور العاديه، يعني ديك البيضه العاديه، وينسمها بالملح وشويه ديال الزعتر، شويه ديال الابزار، شويه ديال العطريه ديال هذا العطريه ديال اش كيقولوا ليها، سمحوا لي البنات كتمشي ليا، العطريه ديال الحوت. يعني المهم كتنسموا هذيك لا شابلور اللي كتكون عندكم بيضه كتنسموها باش ما بغيتو. انا هذه عندي هكايا كتباع جاهزه، فما غادي نضيف ليها حتى شي حاجه. هنا عندي بيضه كامله، ضفت لها واحد القطيره ديال الزيت، وضفت لها واحد المعلقه صغيره ديال صوص صوجا باش غادي نسمها، وغادي نخلطها مزيان. هانتوما البنات كتخلطوا مزيان مزيان، ضروري كنديروا هذيك صوص صوجا كنسمو بها هاد البيضه. هانتوما البنات، فكنتمنى انني كنت ذكرت لكم يعني جميع المراحل. فكما قلت لكم لا شابلور بالنسبه اللي ما عندوش هذه يخدم بالعاديه، اللي ما متوفرش عنده حتى العاديه راه ممكن غير هذوك البقايا ديال الخبز اللي كيبقاو لكم في الدار تسخنوا الفران ديالكم حتى يسخن مزيان، وتدخلوه وتطفيوه وتدخلوا هذوك الخبز راه كينشف، وكطحنوه وتخدموا به. يعني اللي ما عندوش هذه ماشي اوبليجي كما قلت لكم. والورقه ديالنا ها هي ديال البخار، حتى هي راني وجدتها مسبقا كما قلت لكم. تنحيد هذوك الجوانب بحال هادو اللي تيكونوا ما خدامينش، ها نتوما، وتنحتفظ بالورقه ديالي ها هي ديال البخار. والبنات ما كندهنهاش، يعني ملي كنبغي نخدم بها ما تندهنهاش، يعني كنخدم بها كما هي. كنكتفيو بهذيك هذيك الزيت فاش طابت المكونات، يعني لا داعيه باش اننا ندهنوها. كناخذوا وحده بوحده وتنحتفظوا بالبقيه جانبا. هانتوما انا غادي نخدم معاكم، فخليكم معايا البنات. غادي نحاول نقرب لكم الكاميرا باش نعاودوا مره اخرى الطريقه ديال البريوات بالنسبه اللي ما شافهاش في الفيديو السابق. هانتوما البنات كناخذوا واحد الكميه كما كتشوفوا معايا بحال هكا، ضروري كيكون حداكم باش كنمسحوا، وكنبداو بهذه الطريقه. هانتوما وكنتاكدوا دائما ان هاد الجوانب هادو راهم مسدودين. هانتوما كنمسحوا يدينا تندخلوا هكا. هانتوما البنات دابا انا بديت كنسد، ملي كنبدا ندور الدورات اللي كيجيو من بعد هما اللي كنبدا كنزير فيهم. هانتوما فكنخدموها بهذه الطريقه. كنوصلوا هنايا كنكونوا، حاولي تحركي يديك معايا، كنحاولوا نلصقوا دقيق، يكون ثقيل ما يكونش جاري. الا كان جاري راه حتى هو كيقطع الورقه. فهاد الملاحظات حاولوا انكم يعني تحفظوهم. هانتوما البنات هذه البريوه ديالنا. غادي نعاود معكم وحده اخرى، ركزوا معايا. كنديروا شويه ديال الحشوه، يعني كميه بسيطه على قد البريوه، وكنطويو هكا ونعاود نقلبو، كنمشيو معاها بهاد الطريقه. وحنا غاديين وكنسدو هادوك الجوانب كما كتشوفوا معايا حتى كنوصلوا لهنا. كناخذوا هاد الطرف وكندهنوه بهذا الشكل وكنسدو. دابا البنات غادي ندوز معاكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. غادي ندوز معاكم المرحله اللي كتجي من بعد، وهي البيض ولا شابلور. فاول حاجه كنديروها هو اننا كناخذوا، هزي يدك شويه، كناخذوا البريوه كما قلت لكم. هنا كاين البيض منسم بواحد شويه ديال صوص صوجا. كناخذوا البريوه، يستحسن اننا في هذه المرحله يكونوا يعني شي حد اللي كيساعدكم باش هكا تيكون افضل. كناخذوا هكا وكنعاودوا
انا ما كنخدم بيديا راسي، فكنحاول كنوريكم، ولكن الا كان شي واحد اللي كيساعدكم كان افضل. هانتوما البنات كتجي بحال هكا. كنبداو كنخدموا بهذه الطريقه. غادي نعاود معكم كذلك وحده اخرى باش تشوفوا معايا. هانتوما كناخذوا البيض اللي قلت لكم درت ليه معلقه ديال صوص الصوجا، كندهنها البريوه كلها من الجوانب بجوج بهذا الشكل، ما تكتروش يعني غير القياس. وكنلوحها في هذاك لا شابلور هكا صافي. وكنزولها كنحطوها هكا جانبا حتى كنكملوا الكميه اللي عندنا كلها. كنكملوا الكميه اللي عندنا كلها ان شاء الله البنات ونتلاقاو. هانتوما كناخذوا كندهنوا غير دهنه خفيفه ما نكتروش هكا، وكنرميوها هكا في لاشابلور وهكا كندهنوها هكايا وكنرميوها. يستحسن هنا يكون شي حد اللي يساعدكم. هانتوما البنات بحال هذا الشكل هذا كتجي. فغادي نكمل الكميه اللي عندي كلها ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا طريقه الحفظ، وخليكم معايا ان شاء الله لاخر الفيديو. فوالا البنات كيف ما كتشوفوا معايا انا كملت دابا الكميه اللي عندي ديال البريوات. ها هما كما كتشوفوا كندوزوهم في البيض اللي قلت لكم منسم بصوص الصوجا وواحد القطيره ديال الخل، وكندوزوهم مباشره في لاشابلور. كيكون هذا هو الشكل ديالهم. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال الحفظ كيف ما كتشوفوا معايا، بسيطه جدا. يعني كناخذوا واحد بابي سلوفان بحال هكايا. اول حاجه كنفرشوه. انا ما عنديش الورق، وعاده نفرشوا الورق هو الاول عاد ديروا هذا. فكناخذوا هاد الطريقه هذه وكنبداو غاديين وكنحطوا. طبيعه الحال راه دابا ناشفين، يعني داك الابيض البيض راه ناشف، فما تخافوش ما كتلاصقوا ما حتى شي حاجه، تيبقاو زوينين. وكنبداو غاديين بهذه الطريقه. هانتوما البنات كنتمشاو هكايا حتى كنكملوا الكميه كلها. يعني بحال دابا مثلا هنايا ما نقدروش نضيفوا ليه، يعني هنا نضايق، المره اللي جايه كنخالفوا. هانتوما خليكم معايا باش نكملوهم ان شاء الله بهذه الطريقه. بالنسبه للبنات واحد الملاحظه غادي نعطيها لكم. هاد البريوات ما كنديرهمش في الفران. هاد البريوات اللي كنديرهم هكا في لاشابلور راه كيتقلاو في الزيت، فهذا فقط للمعلوميه للتذكير. انا كنعطي هاد النصائح للمبتدئات. تبارك الله المحترفات راهم كيعرفوا كل شيء، يعني ما محتاجينش بحال هاد النصائح. مهم هاد البريوات البنات راه كيتقلاو في الزيت، كنديرهمش في الفرن. اللي بغى يديرهم في الفرن بغى يجرب. المهم انا كنقليهم صراحه باش ما نكذبش عليكم. ومنين بغيو نقليوهم مباشره من المجمد لهذا، من المجمد للمقله اللي تكون فيها الزيت ساخن. يعني ما تنخليوهمش مباشره، نخرجوا من المجمد كنكونوا دايرين المقله ديالنا كتسخن. غادي نعاود نحط طبقه اخرى. فوالا هانتوما البنات فوالا من بعد كنغطيوهم مزيان. وكما قلت لكم من المجمد ديريكت للفرن، عفوا
للزيت اللي كتكون مسخنه. فانا غادي نوضعهم دابا في المجمد ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي ديال البريوات ديالنا. فخليكم معايا الى اخر الفيديو. وهذا البنات هو الشكل النهائي للبريوات ديالنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما كنقليوهم. هذا كيكون هو الشكل ديالهم. واذكر بالنسبه للبنات اللي غادي يكونوا دايرينهم في المجمد، فمن المجمد نيشان كنديروهم في الزيت اللي كيكون ساخن على النار متوسطه، كيجيو مقرمشين، كيجيو لذاذ، وهذيك الشرموله اللي كتكون كتعطيهم واحد اللذه رائعه. انا متاكده انكم الا جربتوهم غادي يعجبوكم. الا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من لي لايك ولي كومونتير، وكذلك مشاركه الفيديو مع الاصدقاء والعائله. نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جديده ووصفات جديده. دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.